بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هاد لا بارتي هادي غادي نوريكم ان شاء الله comment réussir son entretien sans avoir peur. غدوز l'entretien ديالك واخا يكون عندك نيفو ديال الفرنسي طايح ولا متوسط. ان شاء الله غنعطيك لاستوس باش دوزو ترونكيل. نعطيكم لي زيتاب وغتفهموني. نبداو على بركة الله. على بركة الله. غادي نبريباريو لونتروتيان ديالنا في 4 المراحل. لاستوس اللي غادي نقول لك باش تنجح في لونتروتيان تبع معايا وغادي نقولها. 4 المراحل هي اللي غتوجد فيها لونتروتيان ديالك. داكوغ. لا بروميير دي شوز سي بريباريفو. وجد، ما تخليش شي حاجه ما غفلتيش عليها. اول حاجه بعدا في بريباريفو هي ميتريزي سون سي في. السي في ديالك خصك تكون عارف اش كتبتي فيه، من التصويره حتى اللوازير التحتانيه، سبور ولا سورفي سور انترنت، خصك تكون فاهمو ومديكورتيكيه كامل. ماشي انت غير جالس بحال الامانه وما عارفش حتى شنو كاتب. دونك خصك تكون فاهمو انت بعدا، ميم داكشي التكنيك اللي كاتب تكون فاهمو. بمعنى عندك مثلا اكسبيريونس، درتي ليكسبيريونس مثلا في لوتوكاد ولا درتي اكسبيريونس في جو سي با كوا، خصك تكون فاهمها، حيت يقدر يسولك فيها ويقدر يكون الدومين ديال الريكروتور ويزير معاك ويدخل معاك في الديتاي ديالها. داكوغ. دونك حيتاش ملي غتكون قدام الريكروتور tu dois le décortiquer, غاديتاييه et le mettre en avant face au recruteur. علاش خصك تفهمو مزيان السي في ديالك. داكشي كامل اللي كاتب في السي في ديالك خصك توجد ليه جمل مرتبطه مع بعضياتها باش تدوي فيه. pour parler en aisance de son parcours. ملي يسولك على شي حاجه في الباركور ديالك، علاش درتي هادي، كيفاش درتي هادي، مثلا علاش مثلا اختاريتي هاد الانستيتيو ما اختاريتيش الاخرى، كيفاش درتي الكوميرس، شنو جابك لهنا السونتر دابيل. Vous voyez, donc انت خصك تكون فاهمو مزيان. هذه اول حاجه. La deuxième chose, c'est montrer au recruteur que vous voulez le poste et que vous êtes motivé. ملي غتكون جالس قدام الريكروتور خصك تبين ليه انك موتيفي، حيت با مال دو بيرسون كيمشي يدوز لونتروتيان بحال ما راشقاش ليه، طالع ليه الدم، مرعود. بشويه غيدوز كلشي غيدوز مزيان، غير بشويه. دونك déjà tu dois montrer que t'es motivé، يعني باغي، la volonté عندك كاينه. D'accord. Et la troisième chose, préparez-vous, montrez que vous avez pris le temps de se préparer et de se renseigner en ce qui concerne l'entreprise. هذيك الشركه اللي غتخدم فيها ولا السونتر دابيل اللي غتخدم فيه، بين لي انك مشيتي بحثتي عليه. المينيموم دو شوز ما عرفتي والو، غتجيب واحد نص ساعه قبل لونتروتيان ديالك وغتدخل للسونتر دابيل وغتجلس وتسول الناس اللي كاينين تمايا. السلام عليكم خويا، عافاك، شحال وانت خدام هنايا، اشنو كيديروا، شنو صافي عندهم هنا هذا البرودوي هذا، زيد شنو اخر، شحال هما خدامين هنايا، ايوا والصالير كيفاش داير. تعرف كلشي، تعرف قبل ما تدخل، ماشي تدخل وانت ما عارف والو، غير يبدا يقول لك انت كتعرف لي برودوي ديالنا، نو جو سي با، نو. فهمتي؟ ماشي بحال دخلتي وانت فاهم شويه، عارف لا سوسيتي اش كدير، عارف شنو عندها لي برودوي ديالها ولا لي مارشي اللي شاده. داكوغ. الوغ تاني حاجه غندوزو ليها هي ne mentez pas. هادي راه مهمه. هادي عندك في السي في ديالك تبدا تكذب عليه، غتبدا تلصق وتزروط. اللي قالك شي حاجه وي جو لا كوني، فهمتي؟ Si le recruteur découvre que vous mentez,
vous allez perdre toute crédibilité. صافي المصداقية مشات ما يبقاش يصدق. faites attention s'il vous plaît. عندك شي حاجة في السيفي قولها، ما عندكش ما تزيد والو. ليش غتزيد؟ ليش غتكذب؟ il va perdre confiance. il va perdre confiance. Il croira pas tout ce que lui avait raconté avant qui pourtant était vrai. بمعنى واخا كاع تكون غير شي كذبه صغيره غتضرب لك على داك الشيء كله اللي درتي في الاول وكله ما كذبتيش فيه، كله قلتي صحيح وما كذبتيش فيه، وحده غتكذب كلشي ما يبقاش يصدقك. Donc en montant, si le recruteur s'en aperçoit, c'est terminé pour vous. صافي زيد ديك سير بحالاتك، ما غيعيطوش لك وما غيقولوش لك، غيقول لك سير تنعيطوا لك ولكن ما غيعيطش لك. علاش؟ حيت حصلك كذبتي عليه. دونك سيل فو بلاي خليك صريح، عندك شي حاجه قولها، ما عندكش اسيدي ما كنعرفش، نو جو لا كوني با، نو جو سي با لا ريبونس. مالك شنو غيطرا يخطا لك راسك؟ soignez votre image. l'image ديالك انت هادي راه واحد الدراسه داروها قالك l'énergie de la personne qui vous écoute est utilisée de la façon suivante. هذاك الريكروتور اللي كيسمع ليك الانرجي ديالو الطاقه اللي عنده في الذات ديالو كيستعملها بهذه الطريقه. 55% de son énergie pour analyser votre apparence, 38% de l'énergie pour analyser vos gestes et seulement 7% de son énergie pour analyser vos propos. فهمني مزيان. قالك 55% ديال الانرجي ديالو ديال الطاقه ديالو كيستعملها غير باش يبقى يشوف فيك لابارونس، اشنو لابس، كيفاش كتعامل، الجيست، الطريقه باش كتصرف معاه، واش جالس مزيان، وهادو هما لابارونس ديال 38% غير باش ياناليزي لي جيست ديال يديك، واش كتهضر بهم، وجهك كيفاش داير، واش معبس، فهمتي، واش كتعرق، مالك كيفاش كتعامل معاه، واش كتشوف الريكروتور ولا لا. عاد باش 7% داكشي اللي غيخرج من فمك، 7% وهي اللي كتعتمد على الهضره ديالك. دونك s'il vous plaît قول لي بغيتي، ça n'attire que 7% de son attention. واخا تبقى دويتي لغدا راك اتيغيتي غير 7% من الطاقه ديالو. دونك انت داكشي اللي بقى 93% حاول انت تلعب عليها. كومون؟ قالك سيدي premièrement bien choisir son tenue vestimentaire. لبس شي حاجه سامبل، ما تلبس بحال غادي للعرس لابس، surtout pour les centres d'appel. كندوي على السونتر دابيل بزاف، ما تلبسش كومبلي، غادي لابس كومبلي وكرافاطه، ما كتخدم في بنكه، سامبل، لبس غير شي حاجه خفيفه، فيست خفيفه، سروال الجين عادي، صبيبيط يكون نقي ولا سبرديله عادي جدا ولكن يكونوا نقيين. لي في لا ميم شوز، لبسي شي حاجه خفيف ظريف، فوالي سون فوال، المهم كتكونوا عاديين. فايت سولوني قالوا لي واش كيقدروا يخدموا المنقبات، انا فايت سولات واحد الدريه جو كرو با. علاش؟ حيت الاغلبيه راكم عارفين خدامين مع فرنسا، كيخدموا اغلبيه مع فرنسا، ما يمكنش ما تكون دايره النقاب كامله، ما عارفين شكون اللي جالس. داكو المهم هادي والله اعلم، وسولي على راسك. قالك soyez à l'heure. واخونا هذاك اللي مولف يجي معطل، soyez à l'heure. Ça sert à rien d'arriver au rendez-vous un petit peu en retard. ما يمكنش d'avoir couru parce que vous aviez peur de manquer le rendez-vous. جاي كتجري خايف لي يفوتك الرونديفو، ولا d'arriver en sueur tout essoufflé. جاي عرقان وكتنهج. Vaut mieux prendre son temps, arriver 15 à 20 minutes trop tôt. تجي بكري الله يرضي عليك 15 20 حتى 30 دقيقه قبل لونتروتيان ديالك. ça vous laisse le temps d'aller aux toilettes. حتى الا تزيرتي بغيتي ديرها تمشي للطواليت، se laver les mains, boire un verre d'eau, s'installer et de respirer. جلس مع راساتك، شرب كاس الماء، ريسبيري، عاود طلع على السي في ديالك واش فيه شي حاجه نسيتيها، ايوا سيدي، وسول الناس اللي تماني تا هما. داكو؟ قالك fais attention à la posture
vous devez être droit. البوستور ماشي جالس انت في كرسي وانت مجبد ليه الرجلين ولا جالس ومتكي وكدوي معاه vous devez être droit. ملي كتكون جالس وانت droit ça montre que vous êtes sûr de vous واثق من نفسك. داكور ماشي انت جالس وانت متكي ليه في الكرسي. حاجه اخرى fais attention, soignez votre poignée de main. La poignée de main ملي تبغي تسلم عليه ولا عليها في l'entretien ما خصهاش تكون ني ترو مول ماشي تسلم عليه وانت مرخي فنيان يدك بحال العجينه ني ترو دور ماشي تسلم عليه تهرس ليه يدو. قالك ça doit être ferme mais sans casser la main de votre interlocuteur. خصها تكون شويه مزيره ولكن ماشي عاوتاني تهرس ليه صباعو غير شد مزيان وصافي وسلم عليه. داكور اخر حاجه avoir une voix claire et forte. la voix ديالك خصو يكون كيسمعك ماشي تكون كتهمس كدوي بشويه وغيبدا يدير لي فور باش يسمعك يبدا يقولك باردون اشنو قلتي غتعصب ويقولك داكور تري بيان سير تنعاود نعيط ولا تبدا تغوت وهو قريب لك بينك وبينو متر ولا مترونس وبدا تغوت دونك كلير كتوصلو مزيان. داكور هادي في سواني فوتر ايماج. ارا اللي دابا اغلبيه فين عندهم المشكل هي l'optimiste. الناس أغلبية sont pessimistes. Soyez optimiste صاحبي lors de votre entretien et positif. وقول فراسك dites-vous en entrant que vous allez réussir cet entretien. دخلتي الصال اللي غدوز فيها l'entretien قول مع راسك أنا غنجح في هاد l'entretien ماشي انت داخل وانت ما عارفش مرعوب. ايه calme-toi. ديجا راه باقي لاستوس ما عطيتهاش لكم. لاستوس راه مازال ما عطيتهاش لك. صبر اللي عند نيفو فرونسي صبر معايا تبع وانا غنعطيك لاستوس غير صبر. دونك dites-vous que vous allez réussir en entretien. قول مع راسك ان شاء الله انا غادي ننجح في هذا الانتروتيان غادي نجيب هذا الانتروتيان. دير الثقه في نفسك ما غتخسر والو. دير الثقه وسير. راه شكون اللي خاسر هو اللي ما عمرو ما دار البروميي با كيبقى غير يقول ويه انا غنمشي. سير بعدا. montrez aux interlocuteurs que vous savez ce que vous voulez et ce que vous valez. وريه بلي راك عارف شنو باغي الانترلوكوتور ديالك و عارف والقيمه ديالك. وريها لي باش داكشي اللي شرحنا قبل البوستور بليماج ديالك كامله وكيفاش غتهضر معاه اي اوتر شوز بيلي بوزيتيف راه كتبان. داكور اخر حاجه ne pas avoir peur de marquer le blanc. ما تخافش انك تماركي لو بلون. دابا اللي كيمشي بنادم ماشي كيخاف يبوزي عليك شي كيسيون وتبدا تقول ليه تسكوت راه ماشي مشكل الا ماركيتي البلون. شنو هي الخايبه هي اللي بديتي عليه جو كرو كو هادي كتبين لي انك ما واثقش من نفسك. احسن حاجه ديرها قالك سؤال خذ واحد 5 ثواني 6 ثواني فكر مع راسك بشويه. باغ اكزومبل pourquoi vous avez postulé au centre d'appel. Déjà, monsieur, vous devez savoir que moi, j'étais déjà à un poste similaire à celui-là. J'ai déjà travaillé en assurance parce que j'avais déjà l'intention de faire ce domaine. Vous voyez, يعني خديتي واحد 6 ثواني ولا 5 ثواني فكر فاش غتقول لي ما فيها باس وحتى وسط لي فراز entre deux phrases ولا deux informations الا بغيتي دير البلون ماركي البلون يا با سوسي غير هو ما تبقاش عليه داكور. هادو اهم حوايج باش تخليك تنجح في لونتروتيان ديالك. دابا غندوزو للناس اللي عندهم الفرنسي ناقص. الناس اللي عندهم فرنسي ناقصه بزاف انا نعطيكم واحد لاستوس. كندوي على الدومين دي سونتر دابيل. بغيتي تنجح في سونتر دابيل انا نوريك واحد لاستوس. اول حاجه بعدا لي سونتر دابيل كاينين جوج انواع. كاين سونتر دابيل اللي كتمشي ليه هما كيدوزوا لك الفورماسيون هما على حسابهم كيدوزوا لك الفورماسيون. هاد الحوايج اللي غنقول لكم دابا
كيتبوزاو عليا با مال دو كيسيون في هاد الحوايج هادو. الله يخليكم ركزوا معايا وفهموني ياك. انا غنشرح لكم كومون سا سباس في لونتروتيان. ملي كتمشي دوز لونتروتيان مثلا في بوستوليتي في الانترنت ولا مشيتي حطيتي السي في ديالك، راه كاينين جوج حوايج. كاينين يا اما غتمشي عند سونتر دابيل ديريكتومون، يا اما غتمشي عند انترميديير وسيط ولا بيرو دو ريكروتمون. كيكونوا بيرو دو ريكروتمون هو اللي كتمشي عنده كتحط ليه السي في، كيدوز لك لونتروتيان ومن بعد كيقول لك اش غدير. واجي راه كاينه فورماسيون غندير لها مثلا 300 درهم 400 درهم 500 درهم 600 درهم بو امبورط. المهم من 300 وانت غطالع مثلا كتكون فيها واحد 3 ايام ولا 4 ايام ولا السيمانه، غندوز لك واحد الفورماسيون ومن بعد ان شاء الله غندخلوك للسونتر دابيل. هذا راه ماشي سونتر دابيل، غير فهمني. والاخرين يسمحوا لي هادو الناس اللي غنقول عليهم هاد الهضره هادو، سو سون با دي سونتر دابيل، سو سون دي بيرو دو ريكروتمون. وانا غنعطيك لاستيوس باش تمشي وانت مرتاح. انت في الاول ناقص في الفرنسي، ما تمشيش للسونتر دابيل ديريكتومون، فهمتيني؟ سورتو لي مدن الكبار بحال دابا كازا، انا عارف با مال دو بيرو دو ريكروتمون. سير عند لي بيرو دو ريكروتمون. كتخاف من لونتروتيان، سير عند بيرو دو ريكروتمون، دوز لونتروتيان تتطلق فيه. دوز عنده لونتروتيان غايقول لك شوف ودابا انت دوزتي لونتروتيان ودابا خصك تخلص 300 درهم، ايوا وغندوز لك واحد الفورماسيون وغندفع لك السونتر دابيل. نقول لي داكور تري بيان، انا راجع عندكم، هبط وما ترجعش، ولا قول لي انا غنفكر وما ترجعش. سير عند واحد اخر بيرو دو ريكروتمون اخر، دخل حتى هو طلق فيه لسانك. هذه هي الطريقه باش غتطلق لسانك. قبل ما تمشي للسونتر دابيل سير عند لي بيرو دو ريكروتمون سيل فو بلي، سي تري امبورطون والله الا نافعه هذه. سير طلق لسانك في لي بيرو دو ريكروتمون، عطاهم الله فين ما دخلتي كيقول لك راه خلص لي فورماسيون، ما تخلص والو. غايقول لك بريزونتيفو، غايقول لك علاش اختاريتي لي سونتر دابيل، غايبوز عليك دي كيسيون. انت ليسونسيال عندك هو تطلق لسانك تمايا، طلق عنده لسانك ومن بعد قول ليه تشاو تشاو وسير. عاوتاني تتولي ما بقاش عندك هذاك الخوف من لي زونتروتيان. راه برا ديك الساعه سير عند اون بوتيت بواط في سونتر دابيل، ما تمشيش عند سونتر دابيل كبير. الا مشيتي عند سونتر دابيل كبير راه كي اكزيجيو شويه، كيدوزو لك ليكري وكيدوزو لك لوغال وكيدوزو لك دو زونتروتيان. غيدوز لك لونتروتيان هذاك اللي مكلف بالريكروتمون وغيدخلك عند السوبرفيزور ولا الماناجر ولا الشيف بلاطو، حتى هو غيدوز لك لونتروتيان ديال هذيك لوبيراسيون اللي غيشدك فيها. دونك سيل فو بلي انا عطيتكم لاستيوس. ضعيف في الفرنسي، متوسط في الفرنسي، خايف، غترجع بعد لا فيديو الاولى اللي فيها لي كيسيون انا موجدها لك. خذ لي كيسيون كاملين اللي كيتبوزاو اغلبيه ديالهم، خدم عليهم مزيان، حفظهم. خايف تهضر قدام البوبليك، غتمشي للبيرو دو ريكروتمون طلق فيه لسانك، ما تعطيه حتى ريال، طلق فيه لسانك مزيان، تطلق مزيان، عاد سير لي بواط. نتمنى انني نكون سانسيرمون شرحت لكم كومون سا سباس. الا عندك دي كيسيون راه كاينه انستغرام، كاين فيسبوك، راسلني في الخاص ولا خلي كومونتير، تفاعلوا لي جيم اي لي كومونتير باش لا فيديو تطلع ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. الا خصكم شي حاجه بغيتو اون اوتر فيديو في هذا الدومين هذا قولوها ليا وغنديرها لكم. على بروشين ان شاء الله.